ليش هيك عملت يا اخي؟ ليش كبيت الشاي علي وحرقتني ليش؟ ومن لك مين سمح لك بعدين انت وابنك تيجوا تاكلوا على طاولتي؟ نحن شفناك ابن حلال وطيب، فقلنا ممكن تسمح لهالولد الفقير ياكل لقمتين. يعني والله العظيم جوعان وانا ماني قادر اشتري له بهالمطعم ياكل، فشفتكم قلت بلكي تطعميه انت. روح انقلع من هون انت وابنك الزبالين ولك، يلا روح. تعال هون يا ابني، تعال شيل الاكل هذا كله، ما عاد بدي. شيلوا لي الاكل كله وجيب لي غيره. والله انا جوعان، خليني اكل. يا اخي انت بدك تغيرهم، بس خليه ياكل لقمتين يسد جوعته مشان الله بترجاك. لو بتموتوا من الجوع انت وابوك ما بطعميكم ولك. يلا انقلعوا من هون. الله يسامحك يا اخي، الله يسامحك، مو مشكلة. الله يسامحك، الله يسامحك. الله لا يسامحكم انتوا ولك. قوم انقلع لسه بارك، قوم روح مع ابوك. رايحين. قوم ابني تعال شوف، تعال. شو عم تعملوا هون انتوا؟ اهلين اخي، والله قاعدين ما عم نسوي شيء. مبين عليكم جوعانين، ليش ما فتوا على المطعم واكلتوا؟ نحن على باب الله دراويش، نقدر ندخل على المطاعم؟ دخلنا من شوي، واحد من الزباين قلعنا وكسر خاطر ابني. ايه والله معك حق، اللي ما معه مصاري مو مثل اللي معه مصاري. عن جد ما بيحس بالفقير غير الفقير. انا كمان مثلكم بالزور دبرت هاي الحلاوة، قلت باخذها ناكلها انا واولادي. بس تعالوا بعطيكم نص الي نص الكم، منه بتطعمي ابنك ومنه انت بتاكل. ايه بابا، ايه انا جوعان بابا. الله يجزيك الخير، الله يجزيك الخير يا رب. تكرم عينك. ما قلت لي هلا انت ليه ما عم تشتغل؟ مو كان احسن لك من هي البركة؟ شغل؟ لو كنت عم بشتغل معك حق ما كنت شفتني هون، بس انا معي صحايا بعيد عنك وما بقدر كمل دوامي، بصفرن بوقع على الارض في اي لحظة، لهيك ما حدا عم يرضى يشغلني. لو اقدر اشتغل بشتغل 24 ساعة كرمال طعمي اولادي وما يضلوا جوعانين، بس شو اعمل؟ الحمد لله على كل حال. وانت ليه ما عم تشتغل؟ والله انا عم اشتغل الحمد لله، بس شغلي على قده، دوبني عم بشتري علبة حلاوة وربطتين خبز وعم نمشي يومنا. الحمد لله على كل الاحوال، الحمد لله. تفضل اخي، بس ما قلت لي ليش هذا الزبون قلعكم من المطعم؟ ليش هيك عمل فيكم؟ لانه حيشاك ابن الله يسامحه، الله يسامحه. ايه بس رب العالمين كبير، ما بحب الظلم، كسر خاطر ابني، الله يسامحه. بس حسبي الله ونعم الوكيل. وانت الله رح يعوضك، رح يعوضك ويتحسن وضعك من احسن لاحسن، لانه ما شاء الله نيتك صافية وقلبك طيب، وقولتك ما بيحس بالفقير الا الفقير. ما عملنا غير الواجب. يلا خيو اسمح لي. الله معك. السلام عليكم. الله معك. طول بالك يا ابني، في اخواتك الصغار كمان ياكلوا، هلا بنروح وبنعملهم سندويشات وبناكلهم، تمام؟ انت واخواتك. يلا قوم قوم، الله يجزيك الخير يا رب. امشي. صار معي حادث والسيارة صارت 1000 شقفة، الحمد لله نفذت أنا، الحمد لله الله ستر ما راحت فيه أنا كمان، قلبت 1000 قلب السيارة والله، الحمد لله على كل الأحوال. يلا بستناك بسرعة، تعال بسرعة. الحمد لله على سلامتك، الحمد لله على السلامة. هذا أنت؟ شو بدك؟ ايه أنا. شو جابك؟ يمكن لو ساعدت هذا المسكين كان ربنا لطف معك. لا تنسى انه الصدقة تذهب البلاء. سلام. سامحني يا رب، سامحني. يلي وصل لهون بالفيديو لا تنسى تكتب بالتعليقات سبحان الله، وتابع صفحتنا وشارك الفيديو وحط لايك للفيديو.